everybody, how's everything for today? Hope you're all doing great. النهارده مكملين مع بعض سلسلة انطق صح، وهناخد النهارده صوت صعب شوية، بس لو انت اتقنت الصوت دوا اعرف ان انت عملت حاجة كبيرة جدا، لان ده من اكتر الاصوات اللي النون نيتيف سبيكرز بينطقوه غلط او مش بينطقوه صح من اول مرة، ومحتاج practicing عليه شوية، وهو صوت ال TH. اذا كان voiceless بيكون ثا، او اذا كان voiced بيكون ذا. طب ازاي انطق الصوت زي ده صح؟ اول حاجه بعملها بطلع طرف لساني ويكون لامس سناني العلويه بالشكل ده. يعني طرف لساني حاجه بسيطه بيكون لامس سناني العلويه، ومش بيكون لامسها بطريقه اللي هي تبقى ستريس قوي، فبتبقى انت ضاغط بسنانك على بلسانك على اسنانك من فوق، فالهواء لما بيجي يخرج ما بين سنانك وما بين لسانك كده مش بيعرف يخرج. ليه؟ لان انت بتكون ضاغط قوي، فانا محتاجاك تطلع طرف لسانك يكون لامس سنانك العلويه من غير ما تضغط بالشكل ده. طيب ليه ما اضغطش؟ عشان الهواء لما يجي يطلع ما بين سناني وما بين لساني يطلع الهواء صح، فاقدر انطق الصوت بطريقه صحيحه. تيجي نجرب مع بعض. اول حاجه الفويسلس تي اتش اللي قلنا بتتنطق ثا. ليه قلت فويسلس؟ عشان لما باجي احط ايدي على الحنجره كده مش بيكون في فايبريشن، اوكي؟ عشان كده سميته فويسلس. هاجي اعمل كده اهو، هقول مثلا كلمه زي كلمه thanks thanks thanks. الهواء بيطلع بالراحه، موجود ما بين سناني وما بين لساني، اللي انا ما ضغطتش خالص بلساني، فالهواء طالع من سناني وما بين لساني وسناني. thanks. thief thief. wealthy wealthy. طول ما انت مش ضاغط بلسانك الهواء هيطلع صح. thief. او اذا كانت في الاخر author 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 بالراحه كده. author. repeat after me. author author. حاسس بالهواء اللي طالع ما بين سنانك وما بين لسانك من غير ما تكون ضاغط. طيب month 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 month. thanks. wealthy. author author. thief thief. نيجي بقى للتي اتش اللي هي المفروض بتتنطق ذا. لو جيت حطيت ايدك هنا ذا هتلاقي فيه vibration، يبقى ده معناه ان ده voiced consonant، يعني ده صوت بيديني vibration في المنطقه دي ذا. يبقى انا برضو هطلع لساني بنفس الوضعيه، يكون لامس سناني العلويه كده، وبرضو مش هكون ضاغط، وهيبقى فيه زنه ذا. هيكون برضو في هوا بس مش زي وانت بتقول ثا، فالهوا مش هيكون برضو كتير قوي لما تيجي تقول ذا. تيجي نجرب من غير ما نضغط بسناننا قوي. father father. mother mother. brother brother. breathe. this that those. الصوت مش بيجي من اول مره، لازم براكتس واجيب كلمات كتير واتدرب على الصوت. يبقى بالفرق بين الفويسلس والفويس ان الفويس بيكون فيه فايبريشن وبطلع زنه كده اهو، وفي نفس الوقت الهواء ما بيكونش طالع قوي. ما عدا التانج تويستر، والتانج تويستر ده يعني جمله فيها تي اتش او الصوت اللي انا محتاجه اتدرب عليه قوي، وبيكون محطوط كذا كلمه من نفس الصوت دوا عشان اقدر ان انا اكون اكسل الصوت ده او ان انا اقوله كويس قوي. هنقول thirsty throats find things to drink. thirsty throats find things to drink. thirsty throats find things to drink. والهدف مش ان انا اقولها بسرعه، الهدف ان انا افضل اتدرب عليها واقولها كتير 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 عشان اتدرب على الصوت، مش الهدف ان انا اقولها بسرعه. ونقول ايه بقى في التي اتش اللي هي الفويس؟ father mother sister brother hand in hand with one another. تاني father mother sister brother hand in hand with one another. father mother sister brother hand in hand with one another. هتدرب على الجملتين دول، وهحط لكم برضو جمل على البوست من فوق عشان نتدرب عليها اكتر. Thank you so much for your watching. I hope you get something beneficial from that video. See you next time, guys.